عشر مباركة على أهل التقى والبر والإحسان. هي أفضل الأيام في الدنيا فكن فيها مجدا واستبق لجناني. استقبلوها بالعبادة واغنموا فضل الإله الواحد الديان. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. صلى الله العظيم رب العرش الكريم إن الله يعلمنا ما ينفعنا وينفعنا بما علمنا ويزيدنا علما نافع. حديثي معكم عن محاسن البيت الخمسة اللي في سورة آل عمران. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة. الله سبحانه وتعالى بين لنا في هذه الآية الشريفة أن البيت الحرام أول بيت وضع للناس للذي بكة. هذا البيت العظيم الكعبة، مسجد الكعبة، هو أسبق بيوت العالم وأقدمها. كيف حصل الأمر هذا؟ الله سبحانه وتعالى لما خلق السماوات والأرض قبل وجود البشر وقبل وجود الإنس نزل ملائكة من السماء وأسسوا هذا البيت ومقابل البيت المعمور في السماء. فأول من عمر هذا البيت هم الملائكة. ثم لما هبط آدم عليه السلام هو أقام هذا البيت وكان يطوف بالبيت ويستقبله في صلاته. لما نزل جاء الطوفان في عهد نوح عليه السلام أزال هذا البيت. ثم جاء إبراهيم عليه السلام وأعاد بناءه، والله يقول في سورة الحج: وإذ بوأنا لإبراهيم، أي بينا ووضحنا لإبراهيم مكان البيت، وعاد بناءه وأذن في الناس بالحج. فأسبق بيوت العالم وأقدمها هو المسجد الحرام. وهذا البيت العظيم الشريف خصها الله بخصائص كثيرة جدا، احنا نجملها. أولها أحب البقاع إلى الله وخيرة الله من أرضه. جعل قصد من ركن من أركان الإسلام الحج، جعل قبلة لبيوت الله في المساجد في الأرض كلها قبلة هذا البيت. ولهذا لما جعل قبلة أصبحت النفوس لما تصلي كل يوم 5 مرات وكل صلاة أصبحت تهفو إلى هذا البيت، تحب تذهب إليه. فمن الأسباب أيضا أن ما يدخل أحد حاج أو معتمر إلا متواضع متجرد عن ملابس الدنيا وحاسرا عن رأسه. لم يرضى الله لقاصد بيته أيضا جزاء دون الجنة. أيضا من خصائصه جعل حرم أمن للإنسان وأمن للنبات وأمن للحيوان، ومن دخله كان آمنا. لا يوجد موضع في الأرض يجوز أن يقبل إلا الكعبة، الحجر الأسود. وأيضا لا يوجد موضع في الأرض يجوز أن يطاف به إلا الكعبة، وليطوفوا بالبيت العتيق. ولا يوجد أيضا موضع في الأرض يجوز أن يمسح إلا الركن اليماني والحجر الأسود. مسح الركن اليماني والحجر الأسود يحط الخطايا حطا. وهذا الحجر المبارك الحجر الأسود كل من استلمه أو أشار إليه فإنه يأتي يوم القيامة له عينان تشهد لكل من أشار ولكل من استلم يوم القيامة. أسأل الله العظيم أن الله ينور قلوبنا بالإيمان، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. هي أفضل الأيام في الدنيا فكن فيها مجدا واستبق لجناني. استقبلوها بالعبادة واغنموا فضل الإله الواحد الديان. فضل الإله